هذاك السيد انه ما صدقش، والناس راه شافوني في الاوتيل كنا تصرفيق، شافوني في الاوتيل، ما غاديش نقول سميت الاوتيل. الناس اللي كيديروا التنظيف راه شافوني. دفعت الطلاق ديالي، هذه الورقة ديال الطلاق ديالي، انني دفعت الطلاق ديالي، وهذه شكاية فيها التشهير وفيها الابتزاز والتهديد. ولا فيا واحد التخوف، وليت كندير هكا غير كيهضر معايا انا وليت ولا فيا الرعب. انا قدام دارنا وخايفة وكنبكي، جيت لدارنا وانا كنبكي قدام دارنا، كيجيني message في واتساب الا قلتي شي حاجة ولا عاودتي لداركم شي حاجة. دخلت للبيت وانا كنبكي، جات خالتي قالت لي مالك شيماء، يلا غادا نبدا نعاود لها، التليفون بدا يصوني، يلا مشي. ما كنبغيش نهضر قدام ماما، واخا ماما سمعت هادشي، ماما تعرف هادشي تا من بعد. فسديت عليا في البيت صافي، ما بقيت لا كنخرج لا حتى شي حاجة، وما كيقولوا راه واقيلا السيدة حامله، واقيلا السيدة. انا راه كنت صافي مرضت فيها بزاف، وليت ساده عليا في البيت غير كنبكي، كنقول اشنو غادا ندير، وما ما بقيت لاقيه لا حل، ما عندي حتى شي واحد نشكي ليه. شيماء يلاه تزوجت بسيمانه ما كاملاش، هاي غادا تدفع الطلاق. يعني وليت التخوف عاوتاني ديال الناس، عاوتاني غادي يعرفوا. التليفون كل شوية خاصو يتقلب، سبب الشيماء مسكينه تعنف. المهم هذه الشكاية اللي وريتكم، قلت لكم راني درت شكاية، هذه الورقة ديال الطبيب، عطيت المحامي ان هذه الورقة ديال الطبيب ديال النفسي، هذه التحليله ديال الدم ديال الحمل اللي كيقول انها كانت حامله وطيحات. ماما غادا تمشي تطيح ليا انا حامله. هذه التحليله ما فيها حتى شي حاجة، ما عندي لا حمل لا والو. عمرني كنت وصلت هادشي وكنت في واحد المستوى، ما عمرني بغيت نهضر ولا انا نولي نتعاطى في اللايفات وتعاطي. دابا المشكلة انك كتعاطي كتبرئي راسك بواحد الانسان اللي كنتي غادا تعيشي معاه وباغا ما عرفت تزيدي بيه لقدام، وباغا وكاع ما عرفت اشنو باغا ديري على قبلو. وحاربت حتى كنقول لي الحرب ماشي مشكل على قبلك وهذا، وتخاصم مع دارنا مع عائلتي وخوالي ما كانوش غادي يحضروا، خوالي خويا واحد خالي مسكين كيقول لي شيماء سيري انت ماشي ديال التكرفيس، هذيك اللي بقات فيا. انا كنقول لا خالي لا خالي راه الانسان مزيان، وبحال حتى شي واحد ما متيقرا جا بحال شي فيلم، هذاك الشيء كيفاش جا راه ما يفهم. انا راه باقا دابا ما متيقاش راسي، كنقول اويلي كيفاش درت هذا الشيء وامتى درت هذا الشيء، بحال دابا يلاه تحلوا لي العينين. والناس ما نهضرش في هذا الشيء، الناس غادي يعرفوا، الناس راه déjà كانوا هضروا وقالوا بزاف الحوايج.